السلام عليكم ورحمة الله. تحية طيبة مجددة لكم متتبعي قناة مصدق آرت أكاديمي. درس جديد تحت العنوان العريض: رسم المناظر الطبيعية الواقعية. اليوم إن شاء الله معنا رسم منظر جبلي واقعي، ودائما مع خلفية المنظر اللي هي السماء، لون السماء الأزرق، خليط الأزرق والبنفسجي. ولاحظوا درجة اللون، وشوفوا الفرشات اللي كندير بها الطلاء الخلفية. نحاول دائما ندير عملية سلسة في توزيع اللون. قبل منها درت طبقة ديال الأكريليك بيضاء باش تبقى ليا لينة، وبسرعة قبل ما تنشف درت هاد العملية ديال الطلاء. غندير التخطيط ديال الجبال، لأن الجبال غتكون في مقدمة الصورة، وهي العنوان العريض ديال هاد الدرس. كيف ما كتشوفوا هناك أشجار وتلال ومروج وكوخ غيتوسط ليا المنظر، وبعض الأشجار على الجوانب. التخطيط فيه طريق كذلك غيتوسط ليا هذا المنظر، وغيكون في اتجاه الأكواخ. تخطيط سهل بسيط بكل سلاسة. كنحاول نخطط المنظر ديالي باش نبدا في التفاصيل اللي غادي نعيشوها كاملين في هذه الرحلة المليئة بالإبداع والأسرار والتقنيات. فقبل ما نبداو الرحلة ديالنا كيف ما كتشوفوا، ما تنساوش الضغط على زر لايك والاشتراك في القناة للذين لم يشتركوا بعد، باش نبداو هاد التقنيات وهاد الشروحات. كيف ما شفتوا الأشجار اللي خلف الأكواخ، غادي نحاول ما أمكن نعدل لها الأبعاد ديالها باش تكون مواكبة وموافقة للأبعاد ديال المنظر الطبيعي ديالي. وكل جزء أو كل عنصر رسمته ضروري خصو يكون في المكان المحدد باش الرسم ديالي يكون واقعي، لأننا في هذه القناة كنتبناو الواقعية. لذلك الأبعاد مهمة في كل خطوة من الخطوات ديال الرسم، وهي البداية ديال كل منظر طبيعي ناجح. وحاولوا تلاحظوا معايا بان هاد الخطوط اللي كنحاول الان نخططها في المنظر ماشي ضروري كنعتمد عليها في التلوين، لان احيانا الخطوط كنحاول نمسحها او نمحيها بالالوان. لذلك كنعطي غير تمويه للمكان اللي كنخطط فيه باش نبقى مركز مع العنصر اللي رسمت. من نرجع ليه بعد التلوين كنحاول نحطو بالابعاد اللي رسمت في الاول. نبدا الان بتلوين السحب، ولاحظوا درجة اللون هنا الابيض والبنفسجي والازرق. كنديرو كفراش للالوان ديال السحب، لان غتجي اضاءة في الاخير باللون الابيض غنختم بها الالوان ديال السحب. فرشاة الانجولو كنحاول نسطحها بضربات عشوائية وخاطفة كيف ما كتشوفوا، لان العمليه ديال توزيع السحب في السماء كتبغي هاد الحركه الخفيفه السريعه، لانها كتعطيني الموتيف. وديك التوزيعه اللي باليد كتكون خفيفه ربما احيانا كتعطي ضربات ما كتكونش مقصوده من عند الفنان، ولكن كتجي بالسرعه وبالحركه ديال الفرشاة. لذلك احيانا بعض الضربات كتفاجئوا منها في اللوحات ديالكم ما كتكونش مقصودة، ومع ذلك كنعتمدوا دائما على الدقة في التوزيع. غير مثل هاد الضربات احيانا كتكون عشوائية هكذا، لان هاد الضربات في اصلها خاصها تكون بهاد الخفة وبهاد العشوائية باش تعطينا الموتيف. ولكن ركزوا على الجهة واللون والنوع ديال العنصر اللي غادي نرسمه في الجهة. بعد ما وزعت اللون الابيض على الجهة اليسرى كنحاول ندمج بالاصبع ديالي. ولاحظوا العملية ديال تداخل الالوان ما بين لون الظل والضوء. الان غادي نبدا نزيد في العمق لالوان الظل باضافة الازرق والبنفسجي مرة اخرى. لاحظوا كيفاش كيتعمق اللون في السحب، لانني درت اللون الاول اللي هو فراش. الان غادي نحاول ما امكن بهذا التضليل نعطي عمق وواقعيه للسحب. انتهيت الان من السحب، غنبدا في تلوين الجبال بفرشاة المروحه. لاحظوا شكل فرشاة المروحه والحجم ديالها
صغير بصغر الحجم ديال اللوحة. ولاحظوا الأشجار اللي خططت. الآن العملية اللي سبق لي وقلت تلوين فوق التخطيط ديال العناصر. لاحظوا الآن غنبقى غير مركز مع الأشجار والشكل ديالها والحجم ديالها اللي خططت في المنظر. من بعد ما كنلون فوقها اللون كنبقى دائما مركز مع المساحة اللي كاين فيها الأشجار باش نحاول نعاودها من جديد بتوزيع الألوان. غادي نخفف اللون الفوق، الجبال تحت درت لون خليط ما بين الأسود والبنفسجي والأزرق. الفوق خففته باللون الأبيض، نفس التركيبة ديال 3 ألوان زدت عليها اللون الأبيض وخففتها الفوق، لأن دائما الفوق ديال الجبال كيكون معرض للإضاءة، والتحت كيكون عمق بطبيعة الحال. لاحظوا التخفيف ديال اللون، دائما توزيع ديال اللون بفرشاة المروحة. كنحاول نوزع بسلاسة ونرد البال دائما مع الزوايا دقيقة باش نبقى محدد ليا الخطوط ديالي اللي درت في الأول. نعاود نوزع اللون من جديد، اللون الأول اللي هو البنفسجي والأزرق والأسود، ثم نخفف الفوق. لاحظوا نوزع الآن اللون الأخضر على المروج. لاحظوا درجة اللون الأخضر دمجت فيها الأصفر والأخضر باش عطاتني هذا اللون. ولاحظوا كيفاش غنغير درجة اللون مني غنبدا نجي في مقدمة الصورة. لاحظوا دائما كما قلت نوزع لون ونحاول نغير اللون، لأن لون الظل باش نبنيه بناية صحيحة نحاول دائما ندير فيه الانعكاسات الضوئية منذ البداية، لأن لون الظل حتى هو خاضع لتغييرات لون الضوء. بالتالي خصنا نبنيو لون الظل في الأول يليق باللون الضوء اللي غيستقبل. لاحظوا هنا درت اللون الأسود ضفته على اللون الأخضر على الجهة اليمنى، غيرت من درجة اللون بإضافة الأصفر، ولكن غادي نحاول نزيد عمق لهذه الألوان لأن اللون ما مواكبش اللون اللي على الجهة اليسرى، لذلك غنحاول نزيد فيه اللون الأخضر باش يعطيني درجة اللون الثاني. دائما مقدمة الصورة غادي نحاول نضلل فيها اللون ونزيد فيها اللون الأسود باش تعطيني هذا العمق، لأن هذه تلال يعني منحنية. خاصني نحاول نبين العملية ديال الانحناء بهذا التوزيع. لاحظوا الآن كيفاش بانت التلال وكيفاش بانت هذا المروج. لاحظوا بانت بواحد الشكل كأنها منحنية. غنوزع اللون ديال الطريق اللي هو رمادي وبنفسجي وأزرق. رمادي خليط من الأسود والأبيض، نضيف عليهم البنفسجي والأزرق ونحاول نعطي توزيعة واحدة. ودائما هذا التوزيع كنديرو بفرشاة المروحة الصغيرة. لاحظوا صغيرة ودقيقة كتدخل ما بين الزوايا الضيقة وكتساعدني بشكل كبير في العمل. الآن جاء دور الأشجار اللي مسحتها بالألوان، أشجار الصنوبر اللي غتكون في خلفية الأكواخ والبيوت باللون الأسود والأخضر، وبفرشاة المروحة اللي وزعت بها هذه الألوان ديال المروج. نحاول دائما نبقى مركز مع الأبعاد ديال الأشجار اللي خططت في الأول والشكل ديالها، لأنني مني كنخطط كنرسم واحد الرسم في المخيلة ديالي كنبقى عاقل عليه، ومن بعد كنحاول نطبقه بهذه العملية ديال التلوين. لذلك التخطيط غير أحيانا كيكون وهمي فقط في استيعاب الأبعاد ديال المنظر الطبيعي. من بعد في عملية التلوين كنضحيو ببعض العناصر كنمسحوها بالألوان، ولكن دائما نبقاو مركزين مع الأبعاد والحجم ديالها في المنظر الطبيعي باش ما نفسدوش المنظر الطبيعي بشيء من الأخطاء. لاحظوا العملية ديال توزيع ألوان الأشجار ديال الصنوبر وكيفاش كنضرب الضربات على الجوانب باللون الأسود والأخضر. الأشجار غتمتد من جانب الكوخ إلى آخر الأشجار اللي على الجهة اليمنى، دائما بفرشاة المروحة. ولاحظوا الطريقة ديال توزيع لون الظل بكل سلاسة. كنحاول دائما نخدم برأس الفرشاة وبالجوانب ديالها، لأن الشكل ديالها كيساعدني في رسم هاد الأشجار.
ولاحظوا معايا كأنني ما مسحتش الخطوط، كأنها الخطوط الأولى اللي رسمت. الآن غادي نبدا نوزع في خليط من الأصفر والأخضر مع الأسود، غنديرو كظل ديال الأشجار اللي غتكون في مقدمة الصورة. لاحظوا أشجار ملونة صفراء غنحاول نبنيها ونبني الظل ديالها. ولاحظوا الجذوع غنبقى دائما كيف ما درت في العمليه ديال الاشجار، نبقى دائما داير في الحسبان ديالي بان هناك جذوع تحت هذه الاشجار، ونبقى عاقل على الشكل ديالها والابعاد ديالها باش من بعد نبدا نوزع فيها بالطريقه ديالي ونحاول نغير بطبيعه الحال. غندير ظل هنا بتوزيع اللون الاسود والاخضر، غيكون ظل تحت الاشجار، وهذا الظل راه هو العمليه الاولى اللي كنبني، ولكن حتى نكون جهزت لها الالوان ونجهز لها حتى الامكنه فين غنوضعها. نحاول نوزع لون شبه برتقالي بالاوكر والاصفر الحامضي، كذلك الاشجار الاخرى اللي على محاذاه اشجار الصنوبر على الجهه اليمنى باللون الاصفر. لاحظوا درجه اللون دائما، ولاحظوا عمليه التوزيع. تحت غادي نحاول ندير لون اخضر واصفر كذلك على الجانب، ثم نبدا نعمق الان في التلال اللي رسمت، ندير لها عمق باش نتشكلها ويبان الشكل ديالها الثلاثي، لان هذا اللون ديال الظل غيعطيه واحد الشكل اخر كانها منحنيه الى الامام. نحاول نزيد عمق لهذه المنطقه، كذلك غندير بعض الحصى والاحجار والظل في الطريق، لان هاد الزاويه اللي كندير فيها هاد اللون غامق باللون الاسود والاخضر غتكون ازهار وورود. ثم ندير لون ظل الاكواخ باللون الاسود والاحمر، غندير لون الجدار بهذا اللون، ثم اللون السقف. ولاحظوا العمليه غير توزيع الالوان ديال الظل الاولى، لون ازرق ورمادي. لاحظوا غادي نديرو في السقف ديال البيت الاول والثاني، ثم نبدا في الانطلاقه ديال توزيع التفاصيل ابتداء من الجبال ونهايه باخر عنصر من العناصر ديال هذا المنظر. لاحظوا الان اللون البنفسجي والازرق والابيض، هنا زدت اللون الابيض بقوه باش يبان هذا اللون فاتح. غنبدا نلون الجهه اليمنى ديال الجبال، لان الانعكاس الضوئي عندنا بدايه من السحب على الجهه اليسرى، لذلك هذا غيكون انعكاس شبه انعكاس على الجهه اليمنى. وحنا قلنا بان جميع انواع الوان الظل كتحظى بالانعكاس في الجهه اللي فيها الظل، ولكن بكيفيه ناقصه على الجهه ديال الضوء. لذلك هاد المعلومه فهموها، لان حتى الجهه اللي فيها الظل كيكون فيها واحد الانعكاس ضوئي خفيف. كنبدا به هنا في هاد الجبال، ثم كنمشي لجهه الضوء. من بعد غادي نحاول ما امكن ندير الوان متعدده في نفس التركيبه اللي هي البنفسجي والازرق والابيض، غنزيد عليهم الاخضر على الجهه اقصى الجهه اليمنى كيف ما شفتوا. لاحظوا لان الانعكاس هنا ثاني كيتغير على حسب الوضعيه ديال الجبل. وكنبدا في توزيع اللون الابيض اللي خففته، يعني ماشي ابيض خالص، خففته باللون البنفسجي والازرق. وغتلاحظوا بان الابيض هنا ناقص من السطاعه ديالو ومن القوه ديالو، باش نبدا بالتركيبه الاولى ديال فراش الوان الضوء الاولى. لاحظوا نحاول ندير تداخلات لونيه في هاد الجهه باش يبان تنوع لوني، ما يبانش اللون الابيض لوحده. لاحظوا ندخل شيء من البنفسجي والازرق وشيء من الاخضر داخل في هذه الجهه، ونحاول نعطي الاضاءه في الجهات اللي منعكس عليها الاضاءه. غتلاحظوا بان الجهه اليسرى بالنسبه للجبل زوايا اللي غندير فيهم هذا اللون فقط. لاحظوا لسعات ضوئيه غادي نحاول ندخل بها شيئا في الجبال. لاحظوا بفرشاة لسان الطير، وكيف ما قلت هذا ماشي الابيض خالص. وعلى الجهه اليمنى كندير البنفسجي والازرق والابيض باش يبقى دائما الانعكاس حاضر على الجهه اليمنى والجهه اليسرى، ولكن بالجهه اليسرى في الجهه اليسرى بقوه، في الجهه اليمنى بطريقه خفيفه.
لاحظوا كيفاش كنحاول ندير عروق وخطوط ديال الثلوج اللي غتكون منسابه هنا وبينه واضحه حتى في الجهه اللي فيها الظل. بطبيعه الحال دائما التركيبه هي البنفسجي والازرق والابيض. غندخل الان الازرق والابيض والبنفسجي مره اخرى على الجهه اليسرى، وغادي نعمق اللون في الجهه اللي فيها الظل، وفي الاخير غادي ننهي هاد التركيبه باللون الابيض اللي غيبين لي سطاعه الثلوج وغيوضح لي حتى المعالم ديال الجبل بقوه. ولكن بعد ذلك نحاول نلعب بشيء من العروق والتداخلات اللونيه والخطوط باش نغني المساحه ديال الاضاءه هنا في الجبال وتبان الالوان متداخله. حاولت ما امكن دائما ندير عمليات خفيفه ما نكثرش من التفاصيل. بديت بتركيبه ديال اللون الظل في الاول، ثم وزعت الوان الضوء الاولى اللي هي البنفسجي والازرق والابيض، وفي الاخير نهيتها باللون الابيض اللي دعمته كذلك باللون البنفسجي والازرق، ولكن بكميه الابيض كبيره. ثم نعطي اضاءه للاشجار من الجوانب. ولاحظوا بفرشاه الانجولو في الاول وزعت الوان الظل بفرشاه المروحه، الان كنوزع الوان الضوء بفرشاه الانجولو، ضربات على الجهه اليسرى. دائما كنمشي على نفس النسق، يعني الاضاءه على الجهه اليسرى. ولاحظوا راه المنظر الطبيعي مقسم، عندي الجزء الاكبر فيه المروج والاشجار، والجزء اللي وسط الجبال مع الكوخ، والخلفيه هي السماء والسحب. لاحظوا دائما حاولوا ما امكن ديروا هذا التقسيم باش تسهل عليكم عمليه التوزيع ديال الالوان وتوظيف الابعاد. هذه عمليه غتسهل عليكم هذه المأموريه. غنمشي للمروج، غادي نوزع لون اسود واخضر باش نبين ظلال ديال المروج هنا والحشائش اللي غتكون هنا، دائما بالفرشاه اللي درت بها لون الاضاءه ديال اشجار الصنوبر. لاحظوا هاد الخطوط والحشائش اللي غنوزعها، ونعطي ظل على الجهه اليمنى بالنسبه للاشجار الصفراء. لاحظوا الظل منين مبتد وفين درتو الوسط، ودائما درجه اللون هنا راه كتلعب دور. شوفوا الدرجه ديال اللون اللي درت، ما قويتش فيها الاسود لانها بعيده ومعرضه للاضاءه. كنبدا بهذا اللون وهذه الدرجه ديال اللون، من بعد غادي ندير القوه ديال اللون حتى ندير الاضاءه. الان غادي ندير لون اصفر واخضر. لاحظوا لون اصفر يعني زيد ليه اضاءه، ضيف ليه اللون الاخضر وغنعطيه اضاءه باش نضيء المروج هنا. نمشي نبدا اولا بالمساحه اللي معرضه الاكثر للاضاءه، ونتم جاي شيئا فشيئا بنفس الفرشاه اللي درت بها الاضاءه ديال اشجار الصنوبر. لاحظوا الضربات ديال فرشاه الانجولو كيفاش كتحدد ليا الاضاءه ديال المروج. كنديرها في خطوط افقيه متقطعه، نحاول ما نوصلش او ما نلاقيش ما بين الخطوط باش يبان توزع لوني هنا في المروج رائع، وتبان حتى الخلفيه والعمق ديال اللون بخضره مناسبه لهذه الاضاءه. لاحظوا كيفاش كنوزع بضربات افقيه كيف ما قلت، ونحاول دائما نقطع الخطوط، ندير هنا تقطيعات ونعاود ننتقل لزاويه اخرى ندير تقطيعات وهكذا. ودائما درجه اللون راني كنغيرها، احيانا كنضيف الاصفر بقوه، واحيانا كنضيف الاخضر، واحيانا كنضيف الابيض باش يكون تنوع لوني وتبان المروج متنوعه وواقعيه. لاحظوا نعاود ندعم مره اخرى اللون الاصفر باش نملا الفراغات اللي باقي باين فيها اللون الاخضر لوحده، لان هذا اللون الاصفر كله خاصو يتعمم في هذه الزاويه باش تبان المروج منعكس عليها الاضاءه وساطعه. ولاحظوا هذه المساحه اللي بقات مظلمه في مقدمه الصوره، اشنو غندير فيها؟ غنجيب لون اصفر بدون خليط، يعني اصفر لوحده، وغنبدا نوزع هنا في ورود. هاد الضربات كتبين بانه ورود بعيده، بمجرد ما نبدا نتقدم لمقدمه الصوره غادي نبدا الرسم في ورود ونبين الاشكال ديالها. ولاحظوا هاد الضربات كيفاش غتعاون في تغيير ابعاد
هاد اللوحه، لان حتى طريقه التلوين وتوزيع الالوان حتى هي كتلعب دور في اظهار يعني دقه الابعاد. لاحظوا هنا غنبدا ندير في ورود مقدمه الصوره، ونحاول ننوع عليها الاحجام باش تبان الصوره بانها مقدمه وتبان الخلفيه، على اساس انها راه ورود بعيده باللون الاصفر. دائما نحاول نغيره بالوان طفيفه، نضيف ليه الابيض واحيانا نضيف ليه البرتقالي وما يبانش، يبقى الاصفر طاغي. لاحظوا كيفاش كنوزع الورود هنا، نبين بانها راه باينه في مقدمه الصوره، لذلك كنعطيها الحجم ديالها الحقيقي ونبين لها الوريقات ديالها، ونحاول ما نخليش فراغات يعني نملأ هذه المساحه، ولكن دائما يبقى لون الظل باين اللي هو اللون الاسود والاخضر الخليط اللي كاين في مقدمه الصوره، باش يبان ظل ونملئه بالورود. بالتالي نكون حققت هنا واحد يعني تدرج لوني رائع بالوان الاضاءه، بحيث كتبان مقدمه الصوره على اساس انها ورود ممتلئه، ويعني وسط الصوره كتبان كانها ورود بعيده. دائما نحاولوا نخدموا بالالوان بطريقه صحيحه ونوظفوا الالوان بطريقه صحيحه. نزيد اللون الاصفر وسط هذه الورود ولكن بضربات عشوائيه باش نبين حتى الموتيف ونبين الشكل ديال الورود البعيده. ثم نعطي اللون الاخضر في المساحه اللي بقات هنا مظلمه باش نبين اضاءه على المروج اللي محاذي للطريق بفرشاه الانجولو اللي خدمت بها الاضاءه. لاحظوا كيفاش كنوزع بضربات دقيقه. الان بدات كتبان لي المعالم ديال الطريق وكتبان لي المساحه ديال العشب اللي كاينه في الجوانب ديال الطريق. لاحظوا مجرد ما كندير هاد الضربات كنبين الاضاءه للحشائش وللمروج. الان غادي نحاول نخرج حشائش باللون اخضر وازرق وابيض في المقدمه ديال الصوره فين كاين اللون المظلم، باش نبين بانها يعني ورود نابته من الارض وخارجه بهذه الطريقه. لون خصني نوافقه مع اللون المظلم هنا، ما نديرش اخضر ساطع باش يبان على اساس انه مضيء بقوه، ولكن هذه المساحه فيها الظل ضروري يكون اللون كينتمي لها. رغم ان الاضاءه هنا كتخرج كندير لون اخضر يناسب هذه الطبقه ديال اللون، ونحاول نعطي اضاءات خفيفه لبعض الورود وبعض الاوراق ديال الورود هنا. ثم ندخل في الطريق الان بفرشاه المروحه، ندير بعض الحصى وبعض الاحجار اللي غتكون في مقدمه الطريق، ونمشي على الجوانب باش ندير ظل دائما باللون الاسود والاخضر على الجوانب. ولاحظوا الضربات ديال فرشاه الانجولو على الجوانب كيفاش كتملأ لي هذه المساحه وكتغنيها ليا حتى تبان الطريق على اساس انها فيها ظل. ثم نمشي الان للاشجار الصفراء، اصعب مرحله في الرسم في هذه اللوحه، واللي صعيب فيها هو انني خاصني نبين درجات لون الظل فيها لانها لون اصفر، وفي الاخير نبين درجات اللون الاصفر باش تعطيني اشجار هنا بدون ظل عميق، لان الاشجار الصفراء كتكون فاقعه اللون بحيث الظل ديالها خفيف، ولذلك غنراعي هذه المساله وغندير ظل خفيف. كيف ما شفتوا لتحت كاين ظل خفيف، واللي خفف هذه الدرجه هو اللون الاصفر اللي داير به، لذلك عطيته هذه الدرجه. ثم غندير جذوع ونبدا نوزع الان في اللون الاصفر الفاقع اللي دمجته مع اللون الابيض، وغتلاحظوا بان درجات اللون الاصفر حتى هي غتبان. شوفوا الخلفيه ديال اللون ديال الشجره كيفاش داير، لانني دمجته مع لون اسود واخضر، وبطبيعه الحال راني كثرت اللون الاصفر باش تبان الخلفيه فيها اللون الاصفر، ولكن الان اللون الاصفر مع الابيض. لاحظوا كيفاش غنوزعهم للجوانب باش نبين شجره. لاحظوا باوراق صفراء وريقات صغيره، نحاول ندخل الاوراق داخل هاد الجذوع باش تبان بشكل دائري وتسطع لي هنا الاشجار. لاحظوا الضربات ديال اللون الاصفر وطريقه التوزيع ديال هاد الاوراق بفرشاه الانجولو
نحاول دائما نضرب ونرد البال للجذوع باش نخليها باينه وواضحه، كذلك لتحت باش نوزع هاد الجذوع او هاد الاوراق عفوا بضربات خفيفه. الان غنزيد اللون الابيض على الاصفر مره اخرى على الجهه اليسرى، باعتبار دائما بان الاضاءه في هذا المنظر نابعه من الجهه اليسرى دائما. لاحظوا الضربات بفرشاه الانجولو كنحاول نوزعها بكيفيه معقلنه وقانونيه بحيث ما نكدش الالوان. كيف ما اقول دائما نحاول نضرب ضربات ونتكيس. لاحظوا الان كيفاش غنوزع مره اخرى اللون الاصفر اللي درتو في الشجار الصفراء، نحاول نوزعه في المساحه ديال الورود بضربات يعني مختلفه عن الضربات الاولى باش تبان يعني زخم ديال الورود هنا وتبان هذه المساحه مليئه بالورود. ولاحظوا بان مقدمه الصوره بقى كيبان اللون مظلم، وانا تعمدت هاد المساحه ديال اللون تبقى بحال هكا لان بمجرد ما نشوفوا الصوره كيبان لنا الظل ديال الورود والمروج هنا، بالتالي كيعطي واحد البعد رائع في المنظر. ولاحظوا راه حتى هاد المساحه ديال الظل عطاتنا كانها تله او مرتفع كيبان من مقدمه الصوره بهذه العمليه. الان غنوزع جذوع اخرى على الاشجار الصفراء اللي بمحاذاه الجبال دائما بنفس اللون وبفرشاه لسان الطير. لاحظوا الجذوع كنحاول ندير خط عمودي وخطوط من الجوانب ديالو، نوزع الاوراق باللون اصفر وابيض بفرشاه الانجولو مره اخرى. لاحظوا الضربات كنحاول نكتل الضربات ولكن براس الفرشاه فقط، نحاول دائما ضربه خفيفه ما نكدش اللون باش يبقى يبان ليا الموتيف ديال الاشجار وتبان على اساس انها مليئه بالاوراق وببعد ثلاثي. نحاول نعمق هذا اللون هنا في الاشجار الصفراء اللي في المقدمه بلون اسود واخضر. لاحظوا بفرشاه المروحه نخرج الجذوع من التحت ونبين واحد العمق فيه ظل قوي غيكون موازي او مواكب لهاد الظلال اللي كاينه في مقدمه الصوره. غنمشي للاشجار باش ندير الاشجار الصفراء باش ندير اشجار صنوبر بمحاذاه لهاد الاشجار بفرشاه المروحه. ولاحظوا كيفاش كندير الفرشاه، كنحاول نجيب خط عمودي من الفوق وندير خطوط على الجوانب باش نبني شجره صنوبر واقعيه كيف ما كتشوفوا بظلها الرائع. ثم غندير بعض الزوايا او بعض العناصر اللي نسيتها بمحاذاه مع الكوخ والمنزل. ثم نزيد الظلال على الجوانب ديال الطريق وندير هنا سياج بنفس اللون اللي درت به جذوع الاشجار، اللون الاسود والاحمر. نحاول ندير سياج. ولاحظوا العمليه ديال رسم السياج كي دايره، كنبدا من مقدمه الصوره نحاول ندير عمليه يعني تحديد خط الافق او نقطه التلاشي، نجيب خطوط عارضه من الفوق ونتم غادي بزوايا حتى ندير لها نقطه ديال التلاشي ديالها وتلتقي في نقطه وندير اعمده ويبان سياج. دائما الابعاد حاضره معنا في كل ضربه من ضربات المنظر وفي كل لحظه من لحظات المنظر، لان الابعاد كيف ما قلت اقول دائما ابعاد مهمه في تحديد واقعيه كل المناظر وفي دقه وصحه المناظر الطبيعيه. نحاول نعطي اضاءه لسقف الكوخ باللون الابيض والازرق والبنفسجي، اضاءه كذلك الجدار باللون البني اللي فيه الاحمر والاصفر والابيض. ندير ابواب وندير اخشاب، نحاول نملأ هذه المساحه بالتفاصيل، خطوط عريضه وخطوط عموديه باش نغني هذه المساحه ونحقق تفاصيل اللي كاينه في البيت. كذلك اللون الابيض اللي غندمجو مع اللون الازرق ونديرهم من الجوانب باش تبان الاضاءه على الاخشاب ديال البيت. ولاحظوا العمليه ديال توزيع تفاصيل سهله وبسيطه وما كنكثرش من الضربات دائما، لانني اراعي الفئات اللي كتتفرج او كتشوف هاد الفيديوهات وكتعلم من هاد القناه، لان الاكثار من التفاصيل احيانا ما كيستوعبوش كثير من الفئات ديال الرسامين.
لذلك كنحاول نراعي الواقعية وفي نفس الوقت يعني بمجهود قليل. ما دمت وصلتوا معايا أحبابي حتى لهاد اللحظة، أذكركم ما تنسوش دائما الاشتراك في القناة والضغط على زر لايك باش تدعموا الفيديو. لاحظوا الآن كيفاش غادي نبدأ نعطي إضاءة للجوانب ديال الأشجار والحشائش اللي كاينة في هذا المروج. غنعطي إضاءة للطريق الآن باللون أزرق وبنفسجي على الجوانب. لاحظوا غيعطيني إشعاع أو إضاءة هنا، وغيبين لي انعكاس ألوان السماء على هذه الزاوية كأنه ماء، ولكن فقط هو انعكاس ألوان السماء على هذه الزاوية، كتبان كأنها سراب وماشي ماء، لأن هذه المساحة كلها راها بحال الوحل بحال التراب، لذلك بان فيها هذا النوع من اللون. غادي نحاول نعطي إضاءة من الجوانب ديال الطريق باللون البنفسجي والأبيض والأزرق، وغنقوي اللون الأبيض دائما باش تبان الإضاءة مرة أخرى، لأن الطريق فيها انعكاسات ضوئية من الجوانب. نمشي لهذا السياج باش نعطيه إضاءة من الجوانب للأعمدة، ودائما نمشي مع القانون ديال الإضاءة اللي هو الجهة اليسرى. غندير لون بنفسجي وأزرق وأبيض مع شيء من الأخضر على الجهة اليسرى. بالنسبة للأعمدة بنفسجي وأزرق كذلك وأبيض، والجهة اليمنى كذلك بنفسجي وأزرق وأبيض، وغنضيف لهم أخضر باش يعطي انعكاس ديال الجهة اليمنى. نحاول ندعم بعض التفاصيل حدا الأشجار، نزيد الزخم اللوني هنا بإضافة الأبيض والأصفر، روتوشات وبعض الجذوع الحشائش باش نقوي نسبة لون الظل هنا في هذا الجانب. نمشي للأشجار اللي على الجهة اليمنى، الأشجار البعيدة، نحاول ندير جذوع صغيرة للجذوع الأولى اللي درت. نوزع اللون الأخضر على الإضاءة ديال أشجار الصنوبر اللي كاينين محاذاة الأشجار الصفراء بفرشاة الأنجولو. ولاحظوا كندير غير نصف ديال الجانب الأيسر باش نعطي إضاءة، لأن الجانب الأيمن دائما مظلم، لذلك غنعطي الإضاءة على الجهة اليسرى باللون الأخضر. نمشي لهذا السياج باش ندير اللون الأزرق والبنفسجي والأخضر والأبيض على الجهة اليمنى كإضاءة أو انعكاس آخر لهذا السياج. نضيف الحشائش الأخيرة، آخر خطوة في هذا المنظر، نحاول ندرجها ونزيد لها إضاءة باش نغني هذه المساحة هذه، نكون نهيت منظر طبيعي جبلي واقعي. كنتمنى من الله يكون عجبكم هذا المنظر واستفدتم من التقنيات. ما تنساوش دائما اشتراك في القناة والضغط على زر لايك. إلى ذلكم الحين نتلاقاو في درس قادم إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.